شرفتنا monsieur ال ministre. لا لا، واصلوا، انتم من بين احسن المؤسسات وعندكم يعني قوة ان شاء الله ماهيش وطنية فقط، قوة عالميه. ان شاء الله يا ربي. وحنا رانا هنا نعاونوكم، واذا كانت حاجة تحتاجوها مع قطاع الصناعة رانا هنا. انا تفكرت كيما جيت l'objectif، قلت له يلزم يديروا لنا l'hélice تاع البابور الكبيره. Ouais, c'est ça. هو il m'a demandé، قال لي oui mais il me faut un financement et trucs comme ça. Donc il faut que vous veniez me voir ان شاء الله، ان شاء الله. pour décider de la trajectoire pour l'affaire. ان شاء الله، ان شاء الله. C'est important. ان شاء الله نكونوا نحس حنا parce que كل ما نزيدو on avance في صناعة قطعه من قطاع الغيار هذو رانا ربحنا في l'intégration. لا، في الحقيقة المرافقة تاع الدولة هي اللي سهلت لنا في المجال هذا. ما شاء الله. اولا بتوفيق الاستيراد ونفتح لنا المجال، ثانيا بمنحنا قطعه ارض. رانا تشرفنا بالزيارة تاعك في المؤسسة اللي كانت صغيره. كيفاش؟ Le projet، le nouveau le projet nouveau تاعنا. projet هذا راه في la zone industrielle تاع برجيه. عطاو لكم؟ عطاو لنا la zone في ال construction. هذا هو ال nouveau projet. الله يبارك، الله يبارك ان شاء الله. ان شاء الله نكونوا يا خويا نتمنى لكم النجاح. ان شاء الله، بارك الله فيك monsieur. Et on est derrière vous. ان شاء الله، ان شاء الله. Je transmets le monsieur le PDG ان شاء الله ويجي يزورك. روحوا زوروني. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. ربي ميرسي يوفقكم. beaucoup.